أي معنى الكتايب رصاص ما خايب، عملوا ببشر عجايب وفي أحزاب البعثية، وبمعنى بجيش الحر من الثورة السورية. والله نحيي الجيش الحر حامي الثورة السورية. كتيبة درع الشمال صارت مضرب للأمثال، كتيبة درع الشمال صارت مضرب للأمثال، وتصدوا كل الأمثال اللي حامي الأسدية. وحيوا معنا الجيش الحر حامي الثورة السورية، حيوا معنا الجيش الحر حامي الثورة السورية. كتيبة صقور الشام عملوا عجائب بالظلام، وكتيبة صقور.